على الشمال والسوستة على اليمين اهو، تاني وراها على طول كده. تمام، خلي بالك ممكن السوستة دي. احبائي واعزائي متابعين قناة المهندس احمد عاطف الصعيدي لكهرباء السيارات، اهلا ومرحبا بكم. موضوعنا النهارده يا شباب اصلاح ترس السيارة التالف او مسنن للسلف. تمام اهو يا شباب، عندنا احنا ترسين هنا ايه شبه بعض نفس النوعية. تمام، العطل بتاع الترس ده يا شباب ان هو مكسور الجزء ده. تمام، لكن الترس من الداخل كويس. اما الترس ده السليم من الداخل تالف. تمام، زي ما انت سامع في الصوت كده. تمام، ده تالف من جوه. فاحنا هنستفاد يا شباب من الترسين دول، هنعملوا منهم ترس كويس. فاحنا هناخد السوست والبليات منه هنركبهم في الترس ده الكامل. تمام، تابع معايا هنفك ازاي وهنركب السوست والبليات ازاي يا شباب باسهل طريقه ممكنه. في البدايه يا شباب لازم يكون معاك مفك عدسه نورفيه زي كده اهو، وبنسه زي ده، قصافه زي ده. تمام، وهنتابع طريقه التفويل بسهوله خالص. هنجيب المفك العدم وهنضرب ايه ضربه كده بالشاكوش. تمام، وهركز معاهم. نفتح سن يعني. تمام، بعد ما نفتح سنه كده ايه اهي واضحه معاك اهي. تمام، هنجيب البنسه والقصافه كده اهو، وايه هنشد كده اهو. تمام، هنفتح السنه بالقصافه وبرضه هنكمل ايه بالدق كده. تمام كده الترس يتفك معانا. انا قبل ما افوره خالص بعدل معايا الحاجات اللي انا عملت كده على جسمي ايه عشان اول ما اقفل يتقفل معايا، عشان يبقى مفروض ايه معايا الترس كويس. ايه اللي انا فكيته، شايف الترس من الداخل اهو. بص اللي تالف فيه يا شباب البليات والسوسة. تمام، الشكل ده هنحطه كده في طبق. تمام، وبعد كده ايه هنفور التاني الترس كويس، وهناخد منه ايه البليات والسوسة وهنقفلهم في الترس التاني. انا هضطر اوقف الفيديو علشان خاطر ما اطولوش عليك. وطبعا انت شفت طريقة التفوير في الترس الاولاني، وبعد كده هنغسل وهوريك باقي الفيديو اهو. ده الترس اللي هناخد منه ايه السوست والبليات. تمام اهو، ده بلياته كويسين، سوسته كويسين زي ما انت شايف اهو، عكس ايه عكس التاني اللي انت شفته طلع متكسر. تمام، احنا بنشيل البليات والسوست دي وهنركبها الناحية التانية وهنغسل. طبعا لازم تغسل دي ببنزين. تمام، وهتنضف الزبط اللي فيه وهنركب في الترس التاني، وعارفك ازاي طريقة تركيبهم وازاي هنقفل الترس زي ما كان، وهوريلك في اخر الفيديو. ورجعت لكم تاني يا شباب بعد الغسيل والتنظيف. تمام، وخدنا السوست اللي قلت لك عليهم والبليات اهو. دلوقتي هعرفك ازاي تركبهم يا شباب. تمام، عندنا هنا 5 بليات و5 سوست. بنركب البليه بالشكل ده كده اهو. تمام، وركز معايا. ونجيب حاجه سنه رفيعه زي دي كده اهو، وبنحط السوسته بيها كده اهو، وبندوس بيها كده. تمام، على حسب ايه استطاعتك، هتقدر تركبها بايدك ركبها، مش هتقدر براحتك. تمام، انا هوريك دلوقتي ازاي اهو. اهي ركبت معايا كده. شوف بليه على الشمال والسوسته على اليمين اهو، تاني وراها على طول كده. تمام، خلي بالك ممكن السوسته دي بتفض مش هتلاقيها تاني يعني، فلازم بيجيبها من ترس اخوه. تمام اهو، وركز معاي اهو.
تمام اهي. طبعا احنا غسلنا الترس وخدنا ايه البليات. تمام خلصنا تركيب السوسة والبليات. المرحلة بعد كده هجيب دي، تمام ركز معايا، هجيب دي وهتلف زي ما انا هلف كده بالظبط، تاخدها سنة يمين كده اهو وقوم راجع بيها تاني اهي. تمام وبعد كده ايه، وبعد كده هندوس على السوس التاني كويس. تمام انا منهم ثبتهم كده اهو. تمام والبليات نقعد نضغط عليهم كده اهو عشان مفيش سوس تطلع ايه فوق. تمام. في ناس بيقول لك لازم تستخدم معاك شحم حراري والكلام ده، بس انا ما بفضلش ان انا احط شحم علشان خاطر الترس طالما اتفك واتفور فيبقى هو عرضة للتراب والوساخة. فالشحم مع التراب والزيت بيخلي السوسة تلبد وما بتطلعش تاني، فالترس يخف وبيبوظ. فانا دي فكرتي والله اعلم يعني، ودي طريقتي وانا جربتها كتير يعني. تمام وبعد كده بركب دي كده اهو. تمام والتانية دي كده عليها نفس الشكل دي اهو، احفظ معايا. بعد كده بتركب ايه الغطا ده اهو. تمام تعالى معايا كده، تضغط على الترس كويس او ممكن تضايق المنجلة كده نفس الشكل دي. تمام او كده اهو تضغط عليه ضغط كده عليه بالشكل ده عشان ايه يطبع تحت كويس. تمام تمام كده المرحلة الأخيرة ومرحلة التكفيل. تتحمل كده اهو وأقوم جاي أول حاجة أعمل له طريقة رباط. تمام كده أنا ايه ربطته، وبعد كده هبدأ في التكفيل عشان ايه ما يختلفش مني يعني. تمام تمام كده اهو. الجف اللي احنا ايه فكيناه، الجف اللي احنا فكيناه يا شباب. كده يا شباب يكون انتهى الفيديو بتاعنا النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعم قناتي باللايك والاشتراك. وفي اخر فيديو اقول لك شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وانتظرونا في القادم باذن الله تعالى.